رسميا زبير بيا يغادر رئاسة النجم الساحلي. يا خوي، علاش تو قدمت استقالتك؟ علاش قدمت رئاسة النجم الساحلي من اصله؟ وانت علاش بعد ما هربتنا، بعد ما هلكت الجمعية، بعد ما دخلتها في حيط، بعد ما بعت لنا شواد، بعد ما بعت لنا خرجت لنا أسامة عبيد، عملت هذا كله من راسك سيد زبير بيا، وجايب لنا لسعد الدريدي entraîneur في اول الموسم ما عمل حتى شيء، خرجوه تعين نفخه. بعد نخرجوا من الكاف، فضيحة تاع امبارح من الكاف بلانتيات، بعد تقدم استقالتك. دي علاش ما قدمتش من الاول؟ دي انا اسطوره، انت اسطورتنا نحترموك، اما تشد حاجه اقوى منك، تشد رئاسه تاع جمعيه بتاريخ كبير. هو هذا الشعار هذا غالي برشا علينا نحن، الشعار هذا غالي برشا علينا. تشد في حاجه اقوى منك. شبيك سيد زبير بي؟ دي اني فرحت كي خرج السيد زبير بي، اني فرحت. اخر بطولة هزيناها مع عثمان جنيح وزياد جزيري كمدير رياضي. علاش هكا؟ علاش بعد ما فات الفوت، بعد ما خرجنا من الكاف وتو مرتبة 12 في البطولة، علاش هذا كله؟